السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بارك يا رب. يا رب جمعة مباركة إن شاء الله الرحمن الرحيم. احنا كنتواجدوا في الشارع الكبير ديال سهيب الرومي مع الشارع اللي قريب حدا مسجد النور، مسجد فردوس. انا غادي نتجه بكم لواحد الدوار كيقولوا ليه دوار بويه، je crois c'est سميتو دوار بويه. غنوريكم داكشي اللي بقى فيه، اما هو راه ردموه كامل صافي، حيدوا الدوار، ما بقاش الدوار دابا ولا غادي الساحة. دابا غنتجهوا ليه، غناخذوا غير من على برا شي لقطات صغيرة، ما حيت صعيب هنا مع la circulation، مع بنادم كثير كيشوف. المهم كيشوفوا هذيك الترياب كيفاش كاين، كيفاش كان الدوار، كيفاش رجع. المهم باقي الناس كيطلعوا على هاد الكريان، على هاد الدوار كي كان وكيفاش رجع دابا، كيفاش ولا دابا، كيفاش الحالة كيفاش ولات. وكاينين بزاف ديال وحدين كيحضيو بنادم كيشوفوا اللي كاين. C'est pas grave، c'est pas grave. حنا غادي نهبطوا من هنا غير بشوية حتى نشوفوا هاد المخلفات اللي بقاو هنايا، المخلفات اللي بقاو، يعني الدوار باكمله، هدم باكمله، هدم المنازل، هدم الدواوير. كانوا الدواور كانوا منازل صغار، كاين اللي كان بني بالدارة، كاين اللي كان بني غير بالعود وبالخشب وداكشي، ولكن كلشي ريبو. انا غادي نقطع ال chantier باش نقدر نوريكم غير الجهة الكبيرة، ومن بعد نطلع في حالاتي، لان هنا صعيب باش بنادم يسجل داكشي كامل. طريق كبيرة جات هذه في طريق الرباط الكبيرة، زعما طريق الدار البيضاء الرباط اللي جاية من الطريق الرئيسية. انا نهبط غير من هنا باش نشوف، نطلع على هذيك الواجهة اللي من هنا. اما الداخل الا دخلت راه صعيب باش تشوف كلشي، لان غير القطيع ديال ال chantier راه صعيب. حنا غادي نديرو شي محاولة. الله الله، نديرو واحد المحاولة باش ناخذ لكم غير لقطات، الا باش ياخذ واحد الفيديو كبيرة خاصك الوقت وخاصك شحال من حاجة. الناس باقيين هنا كيقلبوا على داك الحديد وداكشي اللي كيتباع في الجوطيه وداكشي اللي كيتباع، كيجمعوا داكشي المخلفات اللي كاينين، لان والله يكون في عوان كاين الناس اللي عندهم رابوا لهم ريبوا لهم ديورهم، الانسان كان مستقر وداكشي. المهم اللي حيدوه راه بدا كيحيد داك ال matériel ديالو، دوك les paraboles اللي كانوا لاصقين وداكشي كامل. المهم حنا غادي نهبطوا غير بشوية حتى نشوفوا الا قدرنا نقطعوا نمشيو لداك البلاصة اللي فيها ال passage clouté كما كيقولوا، passage clouté كيقطعوا منه الناس. هذاك بعدا شوية د sécurité، ماشي بحال الا قطعتيه وسط ال chantier. وسط ال chantier راه صعيب، يجي شي واحد جايب 100 في الساعة فين غادي يفران، وهادي راه بحال ال route principale، بحال autoroute. المهم غادي ندير واحد المحاولة وغادي نقطع ان شاء الله الرحمن الرحيم. يا ربي خلينا ندوزو هادو. المهم حنا قطعنا الحمد لله القطعة الاولى، غندوزو للقطعه الثانية ان شاء الله، ونطلعو غير من هنايا وصافي. لان دوار بوي راه واحد المرة درت عليه واحد la vidéo، ولكن واحد la vidéo غير صغيرة، ما بانش ليا داكشي مزيان بزاف. ولكن دابا هنايا مع هاد هاي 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 هاد المخلفات، واي هاي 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 وهادشي راه كاع ما شفتو هذيك النوبة اللي فاتت. دابا باقي الناس يقلبوا على الحديد والنحاس، كاع داكشي اللي كيتجمع وكيديروه، هادشي راه واعر هادشي، ودوار باكمله. وهادشي مؤسف، ولكن من بعد غادي يرجع بالخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا دمتم بالف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.